رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هو من ضمن قائمة احترف برنامج كامتازيا ستوديو، وهنشوف فيه مع بعض عمل تأثير الآلة الكاتبة مع المؤثرات الصوتية زي ما احنا شفنا في بداية الفيديو، زي ما احنا دلوقتي شايفين قدامنا على شاشة عرض برنامج كامتازيا ستوديو. الموضوع في البداية تقدر تعمله على فيديو أو تقدر تعمله على صورة، فأنا دلوقتي هطبق المشروع على فيديو زي ما احنا شايفين. طيب دلوقتي هنوقف الفيديو وهنشيل النصوص اللي أنا عاملها. تمام، هيبقى عندنا بس الفيديو اللي احنا هنشتغل عليه اللي هو المقطع الصغير ده. تمام، هاجي مثلا على اوله لو انا عايز اخلي الكتابة من بداية الفيديو، طبعا يفضل ان انت تخليها بعد الفيديو بشوية. بعد كده هتروح على المكان اللي انت بتكتب منه او بتضيف النصوص. هنا عندي كلمة animations، وبعدين طبعا بتيجي عند العلامة اللي هي فيها الاي دي عشان تضيف اي نص من النصوص. هنسحب نص مثلا ونحطه هنا في المكان ده. تمام بالشكل ده. طبعا نوسع التايم لاين شوية عشان نعرف نشتغل كويس، تكون عندنا بالشكل ده. بعد لما بنضيف النص هنا، طبعا احنا هنكتب بالعربي، هنيجي نمسح النص اللي بالانجليزي دوت خالص وهنضغط على كلمة ديليت، وبعدين نكتب مثلا كلمة بسم الله الرحمن الرحيم. طيب بعد كتابة النص هنوسعه شوية عشان يبقى بالشكل ده. بعد كده هنجيب مثلا النص لو احنا عايزينه يبدأ من فوق، يبقى يبدأ بالشكل ده كده. تمام، ولو عايزين طبعا نكبر الحجم بتاعه مثلا ممكن نخليه 100 ونضغط على اوكي او انتر، وبعدين نكبر الحجم بتاعه على اساس ان هو يكون ظاهر. بعدين هنعمل للنص ده توسيط، نيجي نسحبه كده ونحطه في النص بالظبط ونطلعه فوق شوية. تمام، هيظهر عندنا بالشكل ده. بعد كده هنختار الخط بتاع النص من هنا. طبعا لازم نعلم على النص كله نظلله، وبعد كده نروح عند كلمة فونت من هنا نضغط على السهم ده، وبعدين نختار اي خط مناسب احنا عايزينه. انا مثلا هختار خط الجزيرة، هضغط عليه كده هيظهر عندي بالشكل ده. بعد لما بضيف الخطوط واختارها، وطبعا لو انت عايز تلون الخط بتلونه من هنا، ما علينا يعني من التفاصيل اللي الناس كلها عارفاها. بعد كده هنخلي النص ده زي ما هو، هنروح على الاختيار ده اللي هو البيهيفيرز، هنضغط عليه ضغطة، وبعدين هنروح على التأثير ده اللي هو ريفل. من هنا هنسحب التأثير بالشكل ده بالماوس ونحطه على النص اللي احنا عملناه. تمام، بعد كده طبعا هيظهر لك السيتنجز او البروبرتيز، الخصائص اللي هي خاصة بالتأثير اللي احنا حطيناه بتاع الحركة. طبعا احنا مش هنحتاج الاوت في حاجة. مثلا هتيجي هنا عند كلمة اوت هتعلم عليها، وبعد كده تيجي عند كلمة ستايل هتضغط على السهم ده وهتضغط على كلمة none، وبعدين هتيجي عند كلمة during أو إن هو خلال الكتابة، يعني برضو مش هنحتاجها في حاجة. هتيجي عند كلمة style هتضغط عليها وتضغط على كلمة none. بس كل اللي احنا هنحتاجه اللي هو تأثير في الكتابة، طبعا بيكون في عملية الإدخال. بعدين هنيجي على كلمة speed، من هنا هنخليها 100%، هنسحب ده للآخر، مؤشر للآخر. وبالنسبة للأوفست من هنا هنعلم على المكان ده اللي هو بداية من 0.5 ديت، هنخليها 10، هنكتب رقم 10، وبعد كده نضغط على انتر من لوحة المفاتيح، وبعدين نعمل بريفيو أو عرض للنص اللي احنا كتبناه. نضغط على بلاي، نبص هنا زي ما احنا شايفين ادي الكتابة بتظهر عندنا بالشكل ده.
طيب كده احنا عملنا النص بتاعنا. بعد كده هنحتاج ان احنا طبعا نكتب مثلا ايه مجموعة من الكلمات زي ما احنا عملنا. فدلوقتي هنحتاج ان احنا ناخد النص ده كوبي، كليك يمين وهناخده كوبي عشان طبعا يكون بنفس الاعدادات اللي احنا عملناها، مش كل شوية نقعد نعدل عليه بنفس الطريقة اللي احنا عملناها من شوية عشان نختصر الوقت. وهنيجي بعد طبعا لما تنتهي عملية الكتابة هتنتهي مثلا فين، هنمشي كده بالماوس لغاية لما تيجي حرف الميم هنا مثلا بالظبط، وبعدين هعمل بيست فوق النص مباشرة بالشكل ده، واروح ساحب، طبعا هعلم عليه كده واروح ساحب النص اللي انا عملته اللي هو التاني واسحبه لتحت. خلاص طبعا هو مش هيظهر معايا دلوقتي عشان هو بيظهر في الكتابة بعدين، هيظهر كده تمام. طيب فدلوقتي انا هحتاج مثلا اقدمه شوية بالشكل ده، واجي اعدل على الكلام اللي انا كاتبه هنا، مثلا هعلم عليه كله اظلله وابدا اكتب بالعربي نص تاني. طبعا بعد لما كتبت النص التاني هبدا ان انا يعني اشد النص بتاعي الناحية دي شوية على اساس ان هو يكون في سطر واحد، يكون الكلام كله في سطر واحد. معلش الجهاز بقى عندي بطيء شوية تمام. طبعا الكلمة هتظهر بعد لما امشي قدام شوية كده، كده النص ظهر عندي كويس. هبدأ ان انا اعمل ايه، اجيب النص ده واخليه في النص بالظبط في نص الشاشة هنا تمام. طبعا عشان اشوف التنسيق بين النص الاول والنص التاني على اساس ان هما يكونوا ظاهرين مع بعض في نفس الشاشة، هسحب النص الاولاني اللي تحتيه لقدام شوية عشان اعرف انا هحط النص التاني ده فين تمام. وبعدين اسحبه لفوق شوية على اساس ان انا لو عايز اكتب نص بعديه تحت هسحب ده فوق شوية عشان يكون في تنسيق مثلا بالشكل ده تمام. وهاجي طبعا بعد انتهاء النص التاني، يعني مثلا هنا في الكلمة دي كلمة مع بعض، هاجي احط النص التالت اللي انا عايز اعدل عليه، هعمل كنترول في او بيست تاني طبعا احنا واخدين ده كوبي، وهكرر نفس الموضوع، هسحب النص اللي انا اخدته كوبي لتحت تمام بالشكل ده، وابدأ ان انا اعدل عليه، اطلع قدام شوية عشان تظهر لي الكتابة واظللها كلها، اضغط عليها مرتين اظللها كلها واروح مسحها واكتب الكلام اللي انا عايزه. طبعا بعد لما بكتب النص بسحب بالشكل ده على اساس ان هو يكون في سطر واحد نفس الموضوع، واجي امشي قدام شوية الناحية دي عشان الكتابة كلها تظهر لي، وابدأ ان انا اجيب النص بتاعي في النص بالظبط. بس هنلاحظ هنا ان النص التاني مش ظاهر، فلازم ان احنا نسحبه كل مرة تعمل نص جديد لازم تخليه يعني النص اللي بقى اللي قبليه تخليه باين عشان تعرف تنسق الشغل بتاعك. هنيجي على النص الجديد اللي احنا عملناه اللي انا كتبت فيه ازاي نعمل تأثير الآلة كاتبة، وهاجي هنا اسحبه واخليه في النص، وليكن مثلا بالطريقة دي. مش هنكتب نصوص زيادة عشان الدرس ما يطولش مننا. بعد لما عملنا طبعا التأثير دوت هنجيب النص الأخير ده هنسحبه ونحطه هنا تمام للآخر خالص، يكون التلاتة ماشيين مع بعض وينتهوا مع بعض تمام. فنيجي من البداية ونشوف عندنا العمل اللي احنا عملناه هيظهر بالشكل ده. نضغط على بلاي زي ما احنا شايفين كلمة بسم الله الرحمن الرحيم تمام. ان شاء الله النهاردة يا جماعة طبعا تقدر في مسألة السرعة تتحكم فيها من الخصائص تمام. هيظهر عندك النص ده مع بعضه. طيب دلوقتي بعد لما خلصنا كتابة النصوص هيبقى عندنا حاجة واحدة بس، ان احنا نضيف الأصوات. ان شاء الله الرابط اللي تحت الفيديو هتلاقي فيه موجود الصوت لو الناس عايزة تحمله، اللي هو صوت الآلة الكاتبة او صوت لوحة المفاتيح. هنيجي على بداية النص من هنا نضغط عليه مرتين عشان يكون دقيق بالظبط من هنا. طبعا هروح على كلمة ميديا وده المؤثر الصوتي اللي انا جايبه، هعمل اضافة ليه على تايم لاين، وهاجي في نهاية النصوص بالشكل ده واعمل له قص تمام. هاجي هنا واعمل قص واشيل الزيادة مش عايزها، وبعدين اعلم على الصوت من هنا واجي قبل النهاية اعمل دبل كليك عشان اعمل نقطة،
واجي في نهاية الملف الصوتي نفس الموضوع، واعمل نقطة تانية بالشكل ده واروح سحبها لتحت شوية بالشكل اللي احنا شايفينه. تمام. بعد كده نيجي نسمع مع بعض ونشوف التأثير هيظهر عندنا في الشكل النهائي. نضغط على play. تمام. هو ده المشروع بتاع النهاردة، وازاي ان انت تعمل تأثير الآلة الكاتبة على برنامج كامتازيا ستوديو زي ما شفنا دلوقتي. طيب ده كان درسنا النهاردة، إن شاء الله الناس تكون استفادت منه. ما تنساش لو أول مرة بتشوفني على قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامة سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامة الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله أعلم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وكمان تشترك معنا في القناة عشان يوصلك الجديد إن شاء الله تعالى.